وقت ترجع على سوريا. والله يا نديم عم بفكر بكره انزل على سوريا. شو بدك تنزل على سوريا؟ يا سيدي الله يسر لك. ايه والله، بس ما بدي حدا يعرف عشان ما حدا يجيب لي اغراض. لا تاكل هم، سلام. لخوي اسمت قال يوسف نزل على سوريا. والله إيه لكن قال من عنده شناتي ومن عنده اغراض يبعثهم لاهله يروح يبعث له اياهم على يلا الخاص. روح. يا شباب انا والله ما راح انزل على سوريا، مين قالكم؟ خوي يوسف قال نزل على البلد. يلا بشوف. لا خيو، مين قالكم انتو؟ لك عرفنا ومشي الحال، في ادويه لجدي خو. يلا جدي امرنا لله. حسين الخطه نجحت. يلا. توكل. الله لا يوفقك يا نديم، ما في غيرك فضحني باسطنبول. ايش عليك؟ روحي. خويي الساب في اغراض شتويه لاولادي، امانه خذ لي اياهم. العمى لك انت كمان من وين طلعت؟ مين قال لك؟ خويي الخبر مصوش باسطنبول وراق معبيه الدنيا. العمى. اخوي سلام، تصل بالسلامه. لك يوسف تو الشباب بيعطي لك اغراض معهم. هدول نديم الله لا يوفقك، هدول بدهم انت اللي يحملوا. لك والله يا يوسف جمعت لك شناتي تبعت الحاره. والله لشقك يا مندو. خلص خيو انا زلمه ما بقروا على سوريا. مو احسن يا مومو.